بتنادينا، خد بالك قدامك جبل، احدف يمين، لازم منطاد الريح يتفادى الخبطة. امسك نفسك يا منطاد. كلابي اخبارها ايه؟ هو اقصى سرعة للمحركات، بينا نوصل لارتفاع 6000 قدم. حول الدفة 18 درجة الجنوب، الجو رائع، سرعة الريح 10 قدم، الرؤية صافية. سجل حالة الجو في الدفتر. ياه، شايف كائن على الأرض، هاخده معايا مركز الأبحاث. ياه، ده كلب. ياه، مفيش وقت، عاصفة، البرق جاي، بتعمل ايه؟ ما تعرفش ان ده نادي خاص والدخول المستكشفين، مش لأي عيل في الشارع لابس نضارة وخوذة؟ تكونش فاكر نفسك مستكشف؟ ما ترد. ماشي، بقيت عضو، ألف مبروك. ايه المشكلة، ما بتتكلمش؟ ايه، ما بقعدش. هعلقلك شارة العضوية. عارفة بلنتك راحت فين، يلا بينا نجيبها.